مرحبا يا أصدقاء، كيف هي أحوالكم؟ لقد عدت لكم بفيديو جديد وفكرة جديدة. في فيديو اليوم يا أصدقاء سوف أشارك معكم بعض الرسومات والأعمال اليدوية التي قمت بها في هذا الأسبوع. وقبل أن نبدأ فيديو اليوم لا تنسوا أن تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الإعجاب، وكذلك أن تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. والآن هيا لنبدأ الفيديو، هيا بنا استمتعوا. في أول يوم قررت أن أحاول رسم هذه الرسمة بأسلوبي، والآن سوف أبدأ معكم برسم سكتش أولا، وبعدها سوف أحاول أن أقوم بتلوينها بنفس الطريقة كما لونتها الفتاة في الرسمة. وهذه الرسمة أخذتها من حساب على الإنستغرام، سأترك لكم اسمه فوق الشاشة. في هذا الحساب توجد رسومات عديدة غير هذه الرسمة بنفس الأسلوب، وأنا من النوع الذي يحب هذا الأسلوب من الرسم. كما ستلاحظون اقتبست من هذا الأسلوب شكل الفم وكذلك شكل الأنف. أما بالنسبة للعينين اقتبستهم من أسلوب آخر، وكذلك بالنسبة للشعر ففي أسلوبي ليست لدي طريقة معينة لرسم الشعر، لذلك قمت برسمه كما في الصورة. بعدما انتهيت من السكتش كالعادة قمت بتخفيف قلم الرصاص، والآن سوف أمر للتحبير. بالنسبة للتحبير في العادة أستخدم أقلام ملونة أو أقلام خشبية، لكن هذه المرة استخدمت قلم أسود لأنه في الرسمة الأصلية استخدمت قلم أسود، وأردت أن تكون رسمتان يعني متشابهتان. وطبعا حين أنتهي من التحديد أقوم بمسح باقي آثار قلم الرصاص وأبدأ بالتلوين. استخدمت ألوان خشبية لأن الورق الذي أرسم عليه هو ورق A4، لن يستحمل ألوان مائية أو ألوان غواش أو ألوان أكريليك. وحاولت كما ترون أن أحافظ على نفس درجات الألوان في الرسمة الأصلية ورسمتي. استخدمت لون وردي في جوانب الشعر، وبعدها قمت بتلوينه بلون بنفسجي غامق، وقمت بدمجه بلون أفتح. وبعدما انتهيت من تلوين الرسمة أعدت تحبيرها مرة أخرى لأن الألوان قد غطت على التحبير الأولي. وآخر مرحلة هي إضافة اللمعة باستخدام الكوريكتور. وهكذا كانت نتيجة الرسمة في النهاية. أخبروني ما رأيكم بها في التعليقات.
اليوم قررت أن أصنع عجينة سيراميك من جديد. هذه هي المكونات التي سأستخدمها، وإن كنتم من متابعين القدامى ستعرفون أني قد شاركت معكم من قبل طريقة كيف أصنع عجينة سيراميك وكيف أقوم بتشكيلها. سأترك لكم رابط الفيديوهات في صندوق الوصف إن كنتم تريدون مشاهدتها. كما ترون بدأت أولا بكأس من الغراء، وهذه المرة سوف أقوم بصنع كمية كبيرة من العجينة عكس المرات السابقة. بعدها أضفت ملعقة من زيت نباتي، يمكنكم استخدام أي زيت تملكونه غير زيت الزيتون. هذه المرة أضفت شيء وهو ملعقة صغيرة من الفازلين. لم أكن أستخدم الفازلين في العجينة السابقة. وبعدها قمت بخلط المكونات معا. ومع كل كوب غراء علي أن أستخدم كوبين من النشا. كما ترون قمت بتعبئة الكوب الأول، وبعدها سوف أضيف إليه ملعقة من الملح لكي أضيفه إلى الغراء. كنت أضيف النشا تدريجيا وأقوم بخلط العجينة لكي تكون كمية النشا متوازنة مع كمية الغراء. وفي الوصفة الأصلية قالت أنه يجب أن نضيف كأسين من النشا، لكن بما أن الغراء الذي أملكه سائل جدا احتجت إلى كأسين ونصف. وهكذا كان شكل العجينة في النهاية. وطبعا المكتب كان في حالة فوضى. سأقوم أولا بتنظيفه، وبعدها سوف أقوم بتجهيز العجينة. سأضعها في هذا الكيس البلاستيكي، ويجب عليكم أيضا أن تضعوها في كيس بلاستيكي سواء كنتم ستستخدمونها حالا أو لاحقا. قوموا بتغليفها لكي لا تجف. وبعدها وضعتها في الثلاجة. اليوم قررت أن أكمل معكم الرسمة التي شاركتها معكم في آخر آرت فلوج. هذه الرسمة هي لإحدى الشخصيات الموجودة في الرسومات التي أزين بها مكتبي، والآن سوف أقوم بتلوينها باستخدام الألوان المائية. وبالنسبة للرسومات التي أضعها على مكتبي، إن كنتم تريدون أن تعرفوا كيف قمت برسمها وإلصاقها سأترك لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. وفي هذه الفترة كنت أقوم بإعادة رسم الشخصيات التي زينت بها المكتب بأسلوبي، وأقوم بإضافة إليها لمسة من عندي. سأريكم رسمتين قمت بإعادة رسمهما بأسلوبي. إن كنتم تريدون أن تروا رسوماتي قبل أن أقوم بتنزيلها على يوتيوب فتابعوني على الانستغرام. هنالك أشارك معكم جميع الرسومات، سواء التي أرسمها معكم هنا أو على تيك توك، أو رسومات أرسمها خلف الكواليس. هنا انتهيت من تلوين الشخصية. مررت لتلوين الخلفية. كنت سألون القلوب جميعا باللون الوردي، لكن في النهاية قررت أن ألون كل مجموعة قلوب بلون مختلف مثلما فعلت في خلفية الصورة الأصلية. والآن سوف أمر لمرحلة التحبير. وكما أخبرتكم في العادة أنا أستخدم أقلام ملونة للتحبير.
وبدأت بالعين. العين هي الوحيدة التي أستخدم بها قلم أسود. وطبعا آخر مرحلة هي إضافة اللمعة. وهكذا كانت نتيجة الرسمة في النهاية. أتمنى يا أصدقاء أن يكون فيديو اليوم قد نال إعجابكم. أراكم في فيديو قادم إن شاء الله. إلى اللقاء.